من أفظع مآسي التاريخ لما سقطت غرناطة سنة 1492، وكانت آخر مدن المسلمين في الأندلس عشان تبقى أسبانيا، تدخل فترة من أسوأ فتراتها في التاريخ اللي ضاع فيها التراث الأدبي والفكري، لأن الفترة دي كانت فترة وحشية وجرائم بشعة ارتكبتها محاكم التفتيش لتطهير أسبانيا من الإسلام والمسلمين وتنفيذ حكم الإعدام على دولة وتراث استمر لمدة 8 قرون. يا ترى إيه اللي حصل؟ وإيه هي محاكم التفتيش؟ تعالى نعرف. واسمعني. محاكم التفتيش الأسبانية اتأسست لأول مرة في القرن ال11 على يد ملوك الكاثوليك اللي كانوا أكبر قوة دينية في العالم وقتها. وصلت قوتهم لدرجة إن الكنيسة هي اللي كانت بتعين ملوك الأسبان بقانون سموه قانون الحق الإلهي. وكانت محاكم التفتيش موجهة ضد أي حركة من حركات البدع أو الردة، واشتملت على المسلمين الأندلسيين لتنصيرهم أو قتلهم لو رفضوا، وكمان البحث عن استحالات وحرقهم. في القرن ال14 شملت اليهود كمان في اضطهادها، والقرن ال16 ضمت المسيحيين البروتستانت واتهمتهم بالهرطقة، وهي اختلاف في الشرح المحدد للنص الإنجيلي الخاص بالكنيسة الكاثوليكية. وده كان مصطلح خطير لأنه مش بس بيستخدم في اضطهاد الأديان التانية، لأ ده كمان بيستخدم في اضطهاد أي مذهب مسيحي غير الكاثوليكية. من هنا ظهرت جرائم بشعة زي قتل أو طرد أكتر من 3 مليون عربي، أو محاكمة 100,000 ست بتهمة السحر. ده غير جرائم كتير بشعة مش بس في حق الأجيال اللي عصرتها، ده في حق كل الأجيال اللي جت بعدها، لأن المحاكم كانت بتمنع التحدث بالعربية، وبالتالي حرقوا آلاف الكتب المليانة بعلوم من الهند للأندلس، الكتب والعلوم اللي اتجمعت في سنين كتير وزينت الأندلس، واللي قال عنها المؤرخ الفرنسي غوستاف لوبون: ظن رئيس الأساقفة أنه بحرق مؤخرا ما جمعوا من كتب أعداء العرب أنه محى ذكرهم من الأندلس إلى الأبد، فما كان يدري أنه الكتب التي نجت تكفي لتخليد ذكرهم إلى الأبد. الطرق البشعة للتعذيب أو أشكال الاضطهاد كان منها التنصير الإجباري. محاكم التفتيش في أسبانيا في القرن ال12 كانت موجهة ضد المسلمين اللي تم إجبارهم على التنصير وتسموا الموريسكي، لكن ده كان بالاسم بس، فكان المسلمين بيمارسوا شعائر الدين المسيحي قدام الناس، وفي السر استمروا في تطبيق الدين الإسلامي. ولما عرفت محاكم التفتيش أصدرت مراسم كتير لحظر ومنع أنشطة كتير، زي حظر الختان، وحظر الوقوف ناحية القبلة، وحظر الاستحمام والاغتسال، وحظر ارتداء ملابس عربية، وحظر المصحف. فلو عرفوا مثلا إنك صليت يوم الجمعة يحكموا عليك بالإعدام، ولو لقوا حد لابس لبس جديد يوم العيد بيقتلوه، وبرضه لو امتنع عن الأكل في رمضان أو الخمر أو أكل الخنزير. قتل وتعدي على المهاجرين. الراهب بيلدا كان واحد من المفتشين اللي قتل في قافلة واحدة المهاجرين حوالي 100,000 مسلم، وكان بيلدا بيطالب بقتل جميع العرب في أسبانيا بما فيهم المتنصرين، وحجته كانت إن مستحيل التفريق بين الصادقين والكاذبين، فيقتلهم كلهم، وربنا هيدخل الكاذب النار والصادق الجنة، بس لحسن الحظ محدش لبى طلبه. بيقول دكتور لوبان إن الراهب بيلدا أبدى ارتياح لقتل 100,000 مهاجر من قافلة واحدة مؤلفة من 140,000 مهاجر مسلم حينما كانت متجهة إلى أفريقيا. طرق التعذيب بالرغم إن محاكم التفتيش المفروض كانت تابعة للكنيسة والمفروض بتمثل الدين المسيحي، لكن أساليبها ما كانتش بتمثل أي دين إطلاقا، بالعكس تقدر تقول إنها كانت بتعكس الشيطان الموجود في كل واحد منهم. وتنوعت طرق التعذيب، ومنها إنهم بيملوا بطن السجين بالمية لحد ما يتخنق، وكسر العظم أو سحقه بآلات ضخمة، أو الأسياخ المحمية على النار، وتمزيق الأرجل والأطراف، وفسخ الفك. وكتير كانت بتصدر أحكام بالإعدام بالحرق اللي اتسمت باحتفالات الحرق الجماعية، وكانت بتوصل لعشرات الأفراد. وكان الملك فراندو الخامس هو من أوائل الملوك المؤسسين للمحكمة ومن عشاق الحفلات دي، وكان بيعذبهم بتوابيت مقفولة فيها مسامير حديد ضخمة بتدخل في الجسم تدريجيا. ويمكن من أبشع الطرق إنهم يحطوا مسجون في الحوض ويخلوا المية تنزل عليه نقطة نقطة لحد ما يتملي الحوض ويموت المسجون غريق، وده كله غير دفنهم أحياء وجلدهم بالكرباج
أو قطع اللسان بأدوات غير حادة. وعلى كل الوحشية دي قامت الثورة في سرقسطة وفالنسيا وغيرهم، وكعادتهم ما كانش فارق للمسلمين إنهم يموتوا في سبيل الحرية، ولكن للأسف المعركة كانت غير متكافئة بسبب امتلاك الأسبان للأسلحة والذخيرة وكمان المدافع. فعلا قدر الأسبان إنهم يقتلوا كل الثورات إلا ثورة فالنسيا اللي كانت بتضم عدد كبير من المسلمين وكانت قريبة من المغرب اللي كانت بتساعدهم وقتها. لكن في النهاية عدم تكافؤ القوة كان في صالح الأسبان اللي حصروا ضحية بني وزير بالمدافع لحد ما لجأ عدد كبير من المسلمين للاستسلام. وفي القرن ال17 وبعد كل الجهود الشيطانية الوحشية لقتل أمة ودين بالكامل، فشل الأسبان في التخلص من المسلمين، وساعتها لجأوا لحل تاني وهو الطرد الجماعي. فتم طرد مش أقل من 500,000 شخص لبلد مجاورة ما عدا الأطفال لأقل من 10 سنين عشان يبقوا رهبان أو عبيد ممنوعين من الجواز طول حياتهم. في مقولة لهنري تشارلز لي بيقول: يستحيل علينا أن نقرأ دون أن ترتعد فرائضنا من قصص التعذيب والاضطهاد التي قام بها المسيحيون المنتصرين على المسلمين المنهزمين، فلقد عدموهم عنوة وسلموهم لدواوين التفتيش التي أحرقت منهم ما استطاعت من الجموع. واقترح القسطبيل ده قطع رؤوس كل العرب ممن لم يعتنقوا المسيحية بعد دون أي استثناء، بما في ذلك النساء والأطفال. وهكذا تم قتل أو طرد 3 ملايين شخص. وسنة 1834 انتهت محاكم التفتيش بشكل رسمي عشان تختفي للأبد الأعمال الوحشية، ولكن للأسف ما اختفتش الفكرة، فلحد دلوقتي في ناس بتأيد محاكم التفتيش. وفي سنة 1960 تم وضع اسم جون دو ريبيرا مخطط أعمال الطرد والإبادة وخطف الأطفال لقائمة القديسين. قد تختفي أعمال الشيطان وقد يختفي هو، ولكن تأكد أنه دائما يرتدي عباءة قديس. قولوا لنا حابين تعرفوا ايه أكتر في الكومنتس، وتابعونا على الفيسبوك وإنستجرام وتيك توك، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات.